حشاي بعداه ابتلي وصرت جرناه، غيرك ما يسوي هيك بعداه ولا يعمل عملتك هاي. هذه للسلطان ابراهيم ال طلب. المنصة الان للمتسابق وسام باسل. توكل بالله، قول يا الله. أساتذة الشعراء، أحبة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعازة ناس، بعازة ناس يا هالناس، بعازة ناس صدقيين متروسين بس إحساس، بعازة ناس مملوحين نسمة هور ويعرفون معنى حسين يفتهمون اسم عباس. أنا إنسان من حقي أريد الناس تفهمني، وأنا إنسان أريد الناس لو أغلط تعلمني. وهذانا نهر عطشان، وهذانا ظرف مكتوب كلهم دبجوا فوقاي ما واحد قرأ العنوان. هذانا نهر عطشان، وهذانا ظرف مكتوب كلهم دبجوا فوقاي ما واحد قرأ العنوان. ما لبينهم كل راي، شنو ذنبي؟ شنو ذنبه واقول نخاف لن ننساه؟ على نيته يا خلق الله، بنيت ابليس هم وياي يتوكلون بالشيطان، شو يصير عندهم راي؟ ارخاص واصبحوا غالين، هم المال هم شراي. دنيا وما تعرف الدور، بس الشين تهتم له، والضايق ضميره هواي ظهرها عليه وتهمله. وانا اصفن واقولا اي حالات الدنيا من نتعب، انا اصفن واقولا اي حالات الدنيا من نتعب، وحالات الواقف بلا روح كلش هيبة من يلعب، وحالات القاع من تختار، حالات القاع من تختار ونرضيها ببنادم. وانا اصفن واقولا اي حالات الدنيا من نتعب، وحالات الواقف بلا روح كلش هيبة من يلعب، وحالات القاع من تختار ونرضيها ببنادم، وعذاب العيد والفقغاد، والفقغاد ويا الغير يتسالم، وعاند كل شي بروحي، اعاند كل شي بروحي، هي الما تريد تصير ينفححت جروحي. دنيا وبعد ما تهمني، اريد ارجع اصير تراب وادور حفره تحضني. وسلامتكم.